سيضرب الموت بجناحيه كل من يعكر صفو الملك. السلام عليكم. كلنا سمعنا عن لعنة الفراعنة وإنها ممكن تصيب أي حد يقرب من المقابر الفرعونية، بس الغريب إن كل ده بدأ مع اكتشاف مقبرة الملك الغامض توت عنخ آمون، واللي تعتبر أول مقبرة ملكية تكتشف كاملة وبتضم أغلى قطع أثرية في العالم، وقصتها مليانة بالألغاز والغموض اللي حيرت العالم كله. فمعاك محمد أنور زي ايجيبشن جايد في سلسلة نلفها تحبها، وفي ذكرى مرور 100 عام على افتتاحها هنحكي النهاردة عن مقبرة توت عنخ آمون وبداية لعنة الفراعنة. فيلا بينا نبدأ. القصة بتبدأ في مصر مع المستكشف الإنجليزي هوارد كارتر في وقت بحثه عن مقبرة الملك الغامض توت عنخ آمون، وكان وقتها كارتر بيدور في مقابر الأسرة ال19 الرعامسة في وادي الملوك بعد ما المستكشفين اللي فيها سابوا المنطقة وقالوا إن مفيهاش أي مقابر تانية غير مكتشفة، لكن كارتر كان متأكد إن المقبرة موجودة هنا مع مقابر ملوك الفترة دي، بس محدش عارف يوصل لها، واستمر في البحث عنها لسنين لحد سنة 1922 لما كتر الكلام عليه إنه فقد قدرته على الاكتشاف، وهدد اللورد كارنافون الممول المالي إن دي آخر سنة هياخد فيها فلوس. بدأ كارتر يسيبه اليأس في إنه يلاقي المقبرة، لكن فضل مكمل في البحث. وفي يوم كان في ولد صغير من الأقصر شغال مع كارتر بيجيب للعمال مية، وأثناء توزيعه المية في أحد مقابر الرعامسة لاحظ حاجة خارجة من الرملة. بيقرب ويشوف اكتشف إنها درجة سلم. نده لكارتر بسرعة علشان يشوفها، وبدأوا ينضفوا حواليها واكتشفوا سلم 16 درجة. بعت كارتر بسرعة للورد إنه اكتشف حاجة مهمة ولازم يجي دلوقتي، وجه اللورد مع بعض زمايله وبنته وينزلوا السلم، ويبدأ كارتر يعمل خرم في الحيطة من خلال الشمعة يدخل النور جوه، ويلاقوا قدامه مقبرة مليانة بالكنوز والذهب. فيكسروا المدخل ويدخلوا ويلاقوا حجرات مليانة بالآثار محدش لمسها قبل كده. وبدأ كارتر يفحص المقبرة ويشوف مقبرة مين، ويكتشف إنها المقبرة المنشودة، مقبرة الملك الغامض توت عنخ آمون. بعد ما لقى خرطوش مكتوب عليه اسمه، وبدأ يدور على مومياء الملك علشان يتأكد، ويلاقي تابوت ضخم يرفعه العمال علشان يلاقوا تحته مجموعة من التوابيت الأصغر، آخرهم التابوت الذهبي الشهير. وينجحوا في فتحه لأول مرة من أكتر من 3000 سنة، ويلاقوا مومياء الملك الصغير، واللي لحد دلوقتي مكانش له أهمية كبيرة غير إن مقبرته اكتشفت كاملة لأول مرة عكس باقي المقابر اللي تم سرقتها. فتوت تولى الحكم في عمر 9 سنوات وتوفى 19 سنة، وكان ابن الملك إخناتون، مكانش ليه إنجازات تذكر. ومقبرة توت نفسها هي مش مقبرة ملكية، لكن هي مقبرة لأحد القادة. بس موت توت المفاجئ في سن صغير مداش الوقت في إنشاء مقبرة ملكية خاصة بيه، وما كانش تم إعداد مقتنيات المقبرة بشكل كامل، فتم جمع كل ما يخص توت ووضعه في المقبرة. بدأ كارتر يرسم صورة كاملة للمقبرة، وبدأ الأثريين يعدوا آثار المقبرة، واللي اتنوعت من ملابس وحلي وتماثيل وعجلات حربية وغيرها، وظهر عليهم الانبهار من التنوع الكبير في الآثار والدقة والجمال اللي اتصمموا بيها. وتحدد يوم الافتتاح للمقبرة في نوفمبر 1922، وتم دعوة العلماء من كل أنحاء العالم، وأصبح فيه اهتمام في العالم كله بالمقبرة والملك الصغير، وده بسبب دعاية اللورد للمقبرة والاهتمام الإعلامي الكبير اللي باين في الأخبار والصور البروفيشنال في الجرايد والمجلات. ويجي اليوم المنتظر لافتتاح المقبرة، وتبدأ أحداث غريبة تسيطر على عقول الناس في العالم كله لحد النهاردة. ففي يوم الاحتفال يتوفى الدكتور محمد زكريا، وبعدها تتقطع الكهرباء في القاهرة كلها، لكن بعدها اللورد جورج الممول المالي يتلدغ من بعوضة ويحصل له تسمم في الدم ويموت، وكل العمال اللي دخلوا المقبرة أول مرة يجيلهم أمراض صدرية وحمى ويموتوا هم وغيرهم كتير. مع بعض الأحداث الغريبة أصبحت لعنة الفراعنة أمر واقع، ورعب بيسيطر على العالم كله، وتهديد لكل من اقترب من المقبرة، لدرجة إن الأثرياء اللي كان عندهم آثار غالية جدا بدأوا يرموها من الخوف. وافتكر الكل اللي اتكتب على المقبرة: سيضرب الموت بجناحيه كل من يعكر صفو الملك. وبكده نكون اتأكدنا من وجود لعنة الفراعنة فعلا؟ للأسف لأ، لأن في علامات استفهام كتير ملهاش إجابة لحد دلوقتي، زي إن كارتر مكتشف المقبرة واللي سرق آثار من مجموعة الملك توت محصلوش حاجة، وتوفى بعدها بسنين طويلة رغم إنه المفروض كان أول واحد تصيبه اللعنة. غير كده إن توت عنخ آمون نفسه رغم كونه ملك غير هام ومقبرته متواضعة، إلا إن لعنة الفراعنة ظهرت مع مقبرته هو بس، وما ظهرتش في فتح آلاف المقابر التانية، واللي منها مقابر ملكية لملوك عظام زي رمسيس وتحتمس أو حتى مع الأهرامات. وهنا بيظهر كذا سؤال: هل في لعنة فراعنة فعلا؟ هل هي خاصة بمقبرة توت عنخ آمون بس؟ وإزاي كارتر محصلهوش حاجة؟ أسئلة كتير حيرت العالم واختلف الناس عليها بين مؤيد ومعارض، وأنا هنا مستني أعرف رأيك في الموضوع. ولو عايز نعمل فيديو عن لعنة الفراعنة اكتب لي في التعليقات. وقبل ما نختم حابب أفكركم إننا هنحتفل في 2022 بمرور 100 عام على افتتاح مقبرة توت عنخ آمون و200 عام على فك حجر رشيد، بالإضافة لأن قريب جدا إن شاء الله
هيتم افتتاح المتحف المصري الكبير اللي هيكون أكبر متحف في العالم للآثار، وهيعرض المجموعة الأثرية كاملة لتوت عنخ آمون لأول مرة، ومن ضمنها القناع الذهبي لتوت واللي يعتبر أغلى قطعة أثرية في العالم وأشهرها على الإطلاق. وبكده خلصت زيارتنا وقصة النهاردة. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وسبسكرايب وانتظر الفيديوهات الجاية. وما تنساش شعارنا دايما أحلى ما في المكان قصته. كان معاك محمد أنور، The Egyptian Guide. السلام عليكم.